اولا الترحيب بهذه المبادرة اللي ديال الحكومة وديال رئيس الحكومه، وفي نفس الوقت كان ايضا التركيز على ضرورة مواكبة التلاميذ باش لضمان الزمن المدرسي، والامل كبير باش يكون كل الاساتذة والسادات يستأنفوا الدراسة باش هاد التلاميذ اللي هما في المدرسة العمومية ما يضيعوش، وباش ايضا الى قارناهم مع التلاميذ اللي هما في المدرسة الخصوصية ما يكونش واحد الفرق ما بيناتهم ويكون عدم تكافؤ الفرص. هناك ايضا كانت طلب باش يكون واحد مجهود ديال الوزارة للدعم التربوي لهاد التلامذ خلال هاد العطلة المقبله، التلامذ اللي بغاو، اللي عندهم رغبه، وغادي يكون غنوفروا الظروف باش يكون واحد العملية استثنائية ديال الدعم التلامذ اللي ضيعوا واحد المدة ديال الدراسة اللي هي جد مهمه.